السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين والعاقبة للمتقين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي بحق سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وما توفيقي الا بالله الا بالله آه عليه توكلت واليه انيب بسم الله العظيم القدره والشأن سديد البطش والبرهان حافظ الدين والقران بسم الله ما شاء الله كان وما لم لم يكن لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم أنت العليم الحكيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي يدركني مرادي